وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حمدا لمن نبيه قد بعث فدوخت بعوثه من قد عثى، ثم الصلاة والسلام ما حكت حمائم حمائما إذا بكت، وهزت الغصون أنفاس الصبا فهيجا صبابة لمن صبا، ولمع البرق إذا الغيث وكف، وطاف بالبيت منيب واعتكف على أجل مرسل وآله وصحبه وتابع منواله. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، أسأل الله العلي العظيم أن يتقبل منا ومنكم، وأسأله عز وجل أن يغفر لنا ولكم، وأسأله سبحانه وتعالى أن كما جمعنا في هذا الجامع المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى من جنته. باسم فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، ممثلة في الإخوة بالمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة، نرحب بفضيلة الشيخ عامر بن بنوان العنزي، عضو الدعوة والإرشاد بوزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد. وأهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية منا تزف إليكم أحبابنا. ما أجمل اللقاء بكم، ما أجمل الدنيا وفيها أنتم. كما تعلمون أيها الأحبة أن عنوان هذه الندوة الليلة مسؤولية الأسرة في تعزيز قيم الانتماء والمواطنة. وهذه المبادرة وهذه الندوة أتت بموافقة كريمة من صاحب السمو الملكي الأمير تركي بن طلال بن عبد العزيز وفقه الله تعالى، وبإشراف ومتابعة من معالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ. وهذه المبادرة يا أحبة كما تعلمون ذكرنا لكم عنوانها، يتكلم الشيخ عامر في الموضوع الجانب الشرعي. والمنطقة عسير أبشركم أن هناك مبادرات في جميع محافظات المنطقة ومراكزها، وهذا بإشراف مباشرة من فرع الوزارة بمنطقة عسير. يا أحبة يا كرام، نترك المجال لفارس هذه الليلة الشيخ عامر العنزي، فليتفضل مشكورا مأجورا. وبعد الندوة يا أحبة من لديه سؤال أو استفسار فليقدم في ورقة ليعرض على الشيخ وفقه الله تعالى. نترك المجال لشيخنا هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. المترتبة على هذه المحاضرات
المسلم اعتبر بظرفه الصحي، ومن المقرر أن يكون حديثه عن الجانب الاجتماعي، وإنما أيها الإخوة الجانب الاجتماعي مستقاه ومفاده من الجانب الشرعي. فالانتماء أيها الإخوة هو الانتساب إلى دين أو بلد أو قبيلة أو أسرة، وهو كما جاء في قول الله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. فالمسلم ينتسب إلى الإسلام ويصرح بذلك الانتساب بأنه من المسلمين، والله عز وجل أمر رسوله أن يقول: وأنا أول المسلمين. فهذا هو رأس الانتساب وأفضله، أن تكون نسبة الإنسان لدينه الذي هو دين الإسلام. وأما الانتساب إلى البلد أو القبيلة أو العائلة فهذا جائز، إلا إذا كان هذا الانتساب لهذه القبيلة أو لهذا البلد أو لهذه الأسرة على وجه التمايز والتفاخر وعلى وجه العصبية، فإن ذلك مكروه ومحرم. وقد وقعت واقعة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم بين رجل من الأنصار ورجل من المهاجرين، فقال الأنصاري: يا للأنصار، وقال المهاجري: يا للمهاجرين. فلما سمع النبي صلى الله عليه وسلم بهذا القول غضب عليه الصلاة والسلام وقال: أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم؟ مع أن أيها الإخوة نسبة الأنصار ونسبة المهاجرين إنما هي نسبة شرعية، ولكن لما كانت على وجه العصبية وعلى وجه إحداث مشكلة في دين الله عز وجل وبين الناس رفضها النبي صلى الله عليه وسلم. فكيف إذا كانت هذه الانتسابات إلى بلاد أو إلى عوائل أو إلى قبائل ودخلت فيها العصبية ودخلت فيها التمايز بين الناس، فإن ذلك لا شك بأنه محرم ومرفوض قد رفضه النبي صلى الله عليه وسلم. وأما أيها الإخوة معنى المواطنة فهي حسن التعامل مع من يشاركهم السكنى في البلد. والمواطنة أيها الإخوة كما يقال هو مصطلح حديث، ولكن كان معناه ومبناه من النبي صلى الله عليه وسلم. فالمواطنة أيها الإخوة كما سمعتم هي حسن التعامل مع هؤلاء الناس الذين أشاركهم في السكن في هذا البلد، وليس له بقضية الحب وليس له بقضية الولاء والبراء، وإنما هي نوع من أنواع العهود والمواثيق يجب علينا أن نلتزمه. وربما أيها الإخوة تكون المواطنة شاملة بمعنى الولاء والبراء إذا كان هذا البلد الذي نعيش فيه كبلدنا هذا بلدا إسلاميا يكون فيه المواطنة ويكون فيه معنى الولاء والبراء، وكذلك يكون فيه معنى الحب كما وقع مع النبي صلى الله عليه وسلم لما أحب مكة ودعا الله سبحانه وتعالى أن يحبب إليه المدينة لما أخرج من مكة عليه الصلاة والسلام. فهناك فرق بين قضية الولاء والبراء وبين قضية المواطنة.
والمواطنة كما سمعتم هي حسن التعامل، وهي المعاملة، سواء كان هذا الإنسان في بلد إسلامي أو غير بلد إسلامي، فمن حق البلد علينا أن يكون له انتماء منا وله حسن معاملة بين أفراده وبين من يجاوروننا في هذا البلد. والناس أيها الإخوة لا بد لهم من الاجتماع، والاجتماع ضرورة إنسانية، فلا يمكن للفرد أن يعيش وحده، ولا بد أن يعيش مع بني جنسه، وذلك للأنس فيما بينهم وللتعاون على مصالحهم الدينية والدنيوية، فيحتاج إلى أن يحسن التعامل مع المواطنين، أي مواطني هذا البلد، وذلك من أجل الألفة والتعاون والتعارف والتآلف. ولهذا قيل الإنسان مدني بالطبع، ولا يمكن أيها الإخوة أن يعيش وحده، والاجتماع به خير، ولا سيما إذا كان هذا الاجتماع على حق وعلى الإسلام والملة، فهذا أمر الله عز وجل به في محكم كتابه، فقال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال الله عز وجل: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. والاجتماع أيها الإخوة رحمة، والفرقة عذاب. وأما حب الوطن فهو أمر طبيعي، فالإنسان يحب وطنه حبا طبيعيا، وطنه الذي نشأ فيه ودرج على أرضه يحبه ويحن إليه حتى ولو ابتعد عن هذا الوطن. ولهذا يقول الشاعر: وكم من منزل في الأرض يبدأ الفتى وحنينه أبدا لأول منزل. فالإنسان أيها الإخوة لا ينام على هذا النوع من هذا الحب إلا بحالة واحدة: إذا قدم هذا الحب حب وطنه على طاعة الله عز وجل. فإن الله جل وعلا قال: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال تركتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال الله عز وجل: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين بالأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. فإذا اقتضى منه دينه أن يترك وطنه فرارا بدينه أو لأجل الجهاد في سبيل الله، فهذا أمر مطلوب منه، ويقدم ما يحبه الله على ما تحبه نفسه، ومن ذلك حب هذا الوطن، فإنه يتركه تقديما لما يأمر الله عز وجل به. وفي تاريخ مكة للأسرقي عن ابن شهاب الزهري قال: قدم أصيل الغفاري قبل أن يطلق الحجاب على أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، فدخل على عائشة رضي الله عنها فقالت له: يا أصيل كيف عهدت مكة؟ قال: عهدتها قد أخصب جنابها وابيضت بطحاؤها. قالت: أقم حتى يأتيك النبي صلى الله عليه وسلم. فلم يلبث أن دخل النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: يا أصيل كيف عهدت مكة؟ قال:
وإن يدركني يوم أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب وأرقته أن توفي وبثر الوحي. قال السويدي رحمه الله: يؤخذ منه شدة مفارقة الوطن على النفس، فإنه صلى الله عليه وسلم سمع قول الله أنهم يؤذونه ويكذبونه، فلم يظهر منه انزعاج لذلك، فلما ذكر له الإخراج تحرك نفسه لحب الوطن وحلفه، فقال: أو أخرجيهم عليه الصلاة والسلام. ولهذا طمع الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم وأنزل عليه قوله: إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قال ابن عباس رضي الله عنهما: أي رادك إلى مكة. رواه البخاري. وكان صلى الله عليه وسلم يحب مكة حبا شديدا، ثم لما هاجر إلى المدينة واستوطن بها أحبها وآلفها كما أحب مكة، بل كان صلى الله عليه وسلم يدعو أن يرزقه الله حبها، كما في صحيح البخاري ومسلم: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد. ودعا عليه الصلاة والسلام بالبركة فيها وبرزقها، كما دعا إبراهيم عليه الصلاة والسلام لمكة. وكذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من المدينة لغزوة أو نحوها تحرك نفسه إليها. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر فأبصر دركات المدينة أوضع ناقته، أي أسرع بها، وإن كانت دابة حركها من حبها. رواه البخاري. قال ابن حجر في الفتح: فيه دلالة على فضل المدينة وعلى مشروعية حب الوطن والحنين إليه. وقال الحافظ الذهبي معددا طائفة من محبوبات رسول الله صلى الله عليه وسلم: وكان يحب عائشة ويحب أباها ويحب أسامة ويحب سطين ويحب الحلوى والعسل ويحب جبل أحد ويحب وطنه عليه الصلاة والسلام. إذن أيها الإخوة، فمحبة الوطن محبة طبيعية، والانتماء إلى الأوطان لا غير ولا يلام المسلم به. وقد تكون محبة الوطن محبة دينية، وذلك إذا كان الوطن الحرمين الشريفين مكة والمدينة. ولهذا لما أخرج النبي صلى الله عليه وسلم من مكة وهاجر إلى المدينة وقف والتفت إلى مكة عليه الصلاة والسلام وقال: والله إنك لأحب البلاد إلي، لولا أن قومك أخرجوني منك ما خرجت. فمحبة مكة والمدينة هذه محبة دينية فوق المحبة الطبيعية. وأما بقية الوطن فمحبتها محبة طبيعية لا يلام عليها الإنسان إلا كما سبق معنا إذا قدم محبتها على ما يحب الله. أيها الإخوة، وإذا كانت محبة الأرض والوطن سلوكا فطريا، فكيف تكون المحبة وذلك الولاء حينما يكون ذلك الوطن
المحاكم الشرعية والوزارة القضائية والمؤسسات الدعوية وهيئات الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك مما يميز هذا البلد الكبير. يقول سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى: هذه الدولة السعودية دولة مباركة نصر الله بها الحق ونصر بها الدين وجمع بها الكلمة وقضى بها على أسباب الفساد وأمن الله بها البلاد وحصل بها من النعم العظيمة ما لا يحصيه إلا الله، وليست معصومة وليست كاملة، كل فيه نقص، فالواجب التعاون معها على إكمال هذا النقص وعلى إزالة النقص وعلى سد الخلل بالتناصح والتواصي بالحق والمكاتبة الصالحة والزيارة الصالحة. انتهى كلامه رحمه الله. وهذا أيها الإخوة فيما يخص مفهوم الانتماء والمواطنة ومحبة الأوطان وما جاء في الكتاب والسنة مما يعزز هذا المفهوم وهذا الحب للأوطان وأنه أمر فطري. وأما فيما يخص المواطنة والحقوق المترتبة على هذا الانتماء وهذه المحبة فيجب أيها الإخوة يجب على المواطن الذي ينتمي لهذا البلد أن يلتزمها ويحافظ عليها، فليجب عليه أن يدافع عنها ويتأكد ذلك الحق إذا كان هذا البلد بلدا إسلاميا مطبقا للشريعة كما هو الحاصل في هذه البلاد المباركة بلاد الحرمين في ظل حكومة خادم الحرمين الشريفين وولي عهده وفقهم الله لما فيه صلاح البلاد والعباد. فمحبة الوطن أيها الإخوة ليست شعارات ولا ادعاءات فحسب، فالمحبة هو العيش بوطن واحد يقتضي منا عدم الاتيان بما من شأنه المساس بوحدته ورحمته، فالتفرقة والتشرذم لأي اعتبار كانت وبال ومهلكة. لأجل ذلك حذر الله عز وجل منها كثيرا في كتاب الله عز وجل، يقول سبحانه: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وقد أخبر المصطفى في أكثر من موضع على أهمية التعاون وخطورة التفرقة والتنازع. من ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: ولا يا رسول الله؟ قال: صلاة ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحارقة. فكم أهلكت من قبلنا أمم بسبب تنازعها ومحاورات بسبب تفرق أهلها. إن أول مراتب بناء الوطن وقيام الدولة وتأسيس الحضارة هي الوحدة والتكامل والتآلف بين أفراد المجتمع، وهذا ما حرص عليه نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم، وهو يضع أسس الدولة المسلمة في المدينة، فآخى بين المهاجرين والأنصار ووضع وثيقة المدينة وبث روح التآلف والمحبة بين سكانها. وإن هناك يا أيها الإخوة من لا يحل لهم إلا قطع حبال تآلفنا وتمسيك أوصال وحدتنا وهدم بناء دولتنا، فلا يدعون ينشرون الشائعات ويبثون الافتراءات، وذلك لأجل إضعاف منزلة الوطن في النفوس وهم الشعوب بالاعتزاز به، مستغلين في ذلك التقنيات الحديثة ووسائل التواصل الاجتماعي. فاحذروا أيها الإخوة من أن تصنعوا من أنفسكم لهؤلاء الأبرار أو أن تجعلوا نواديكم
الكريم حتى يحققوا في أنفسهم معنى المواطنة الصالحة، فهم أمل الوطن وبناء الخلق. وكذلك من الحقوق أيها الإخوة الدعاء لهذا الوطن. نعم، الدعاء لهذه البلاد المباركة الإسلامية، فقد ورد في السنة ما يترجم لنا أن الحب والانتماء لا يعني الوقوف على مجرد المشاعر فقط، وإنما لا بد أن يجتمع القول والفعل مع هذا الحب وهذا الانتماء. فهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا المدينة كما جاء في الصحيحين: اللهم اجعل بالمدينة ضعفي ما جعلت بمكة من البركة. رواه البخاري ومسلم. وفي مسلم قال عليه الصلاة والسلام: اللهم بارك لنا في تمرنا، وبارك لنا في مدينتنا، وبارك لنا في صاعنا، وبارك لنا في مدنا. اللهم إن إبراهيم عبدك وخليلك ونبيك، وإني عبدك ونبيك، وإنه دعاك لمكة، وأنا أدعوك للمدينة بمثل ما دعا لمكة ومثله معه. رواه مسلم. وقد حكى الله سبحانه وتعالى عن نبيه إبراهيم عليه الصلاة والسلام أنه دعا لمكة المكرمة بهذا الدعاء. قال الله تعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال: ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. ودعاء إبراهيم عليه الصلاة والسلام يظهر ما يفيض به قلبه من حب لمستقر عبادته وموطن أهله. ولو تلاحظون أيها الإخوة بما دعا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، فقد دعا لمكة بالأمن والرزق، وهما من أهم عوامل البقاء والعيش. وإذا فقد أحدهما أو كلاهما فقدت مقومات السعادة، فتهدى الوطن وتعود الديار خالية من مظاهر الحياة. ولهذا نرى أن الله سبحانه وتعالى شدد في عقوبة من يفسد على الديار أبناء، بل جعل عقوبته أشد عقوبة على الإطلاق. فقال عز وجل: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. فهل بعد هذه العقوبة من عقوبة؟ والله المستعان. فينبغي علينا أيها الإخوة ألا نغفل سلاح الدعاء، وألا نغفل وسيلة الدعاء، أن ندعو لهذا البلد بكل خير، وندعو لولاة هذه البلاد المباركة بكل خير، وأن يرزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. وإن تقبل الله عز وجل دعاءنا فقد حسنا وفزنا بكل خير بإذن الله عز وجل. ومن الحقوق أيها الإخوة الحفاظ على أمن الوطن، وذلك الذي دعا به إبراهيم عليه الصلاة والسلام. فالأمن والأمان مطلب تصبر دونه كثير من المطالب أيها الإخوة، وتمر لأجله كثير من المتاعب. الأمن في الأوطان لا يشترى بالأموال، ولا يبتاع بالأثمان، ولا تفرضه القوة، وإنما هو منة ومنحة من الملك الديان. يقول الله عز وجل: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بالأمن والأمان تعمر المساجد وتصل العبادة وينشر الخير وتحفظ الدماء وتصان الأعراض وتحفظ الأموال وتتقدم المجتمعات.
به معاف في جسده عنده قوت يومه فكأنما أيزت له الدنيا بحذافيرها. فإذا خلت البلاد من الأمن فلا تسأل عن الهرج والمرج، وإذا ضاع الأمن حل الخوف وتبعه الفقر وهما قرنان لا ينفكان. قال الله سبحانه عن القرية التي كفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فالأمن والاستقرار من أهم مقومات العيش ومطالب الحياة، والواقع والتاريخ يؤكد هذا كله. فالبلاد كاملة يرحل إليها وتزداد معيشتها وتهنأ النفوس بالمكث فيها. ولهذا أيها الإخوة كان من النعيم المستلذ عند أهل الجنة نعيم الأمن والأمن، وهم في الغرفات آمنون. وفي المقابل حينما تخلو الديار من الأمن والأمن تصبح أرضا فحشة، وإن كان فيها ما فيها من النعيم والخيرات ومن الحقوق. أيها الإخوة الدفاع عن الوطن وخاصة إذا كان هذا الوطن بلدا إسلاميا حقا على المواطن والساكن فيه أن يدافع عن من أراده بسوء. فإذا حوصرت البلد وجب على كل من يستطيع الجهاد والدفاع أن يجاهد دفاعا عن وطنه وعن محارمه وعن حرمات المسلمين وممتلكات المسلمين. فرض عين على كل مسلم يستطيع الدفاع عن بلده إذا حوصرت وهو يستطيع الدفاع عنها ولا يستسلم، وهو يقدر على المدافعة بأقصى ما يمكن. وكذلك أيها الإخوة من أنواع الجهاد والدفاع عن هذه البلاد الرد على المخالف من أهل الأهواء والبدع الضلال الذين يريدون السوء والسلطة لهذه البلاد ولحكامها، ويكون الرد عليهم بكافة الوسائل الممكنة من مواقع التواصل وغيرها مما يمكنهم من خلالها على المخالفين كالإخوان والعلمانية والليبرالية وكل من يحارب هذه البلاد. وكذلك أيها الإخوة من الحقوق إعمار البلاد بطاعة الله عز وجل. نعم الله مما يعمر البلاد ويصونها طاعة الله ورسوله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فهذا والله مما يعمر البلاد ويصونها. قال تعالى ولا ينصرن الله من ينصره إن الله قوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. فهذا مما يعمر البلاد الطاعة والعبادة فيما بين العباد وبين الله عز وجل. وكذلك مما يعمر به البلاد العبادة بين العباد المسلمين، وذلك ببذل الإحسان والتقرب إلى الله عز وجل بالإحسان بين العباد وبين المواطنين. وكذلك مما يدمر البلاد والعياذ بالله الظلم، فإن الظلم يدمر البلاد العامرة. قال تعالى وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. وقال تعالى فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعملون بها أو
والبعد عن طاعة الله عز وجل ويدمرها الكفر والشرك بالله عز وجل كما دمر الأمم السابقة التي خربت وبنيت وبقيت آثار ديارها شاهدة عنها. قال تعالى: فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. فيجب علينا أيها الإخوة من حق هذه البلاد أن نعمرها بطاعة الله عز وجل والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ومن يقول فهذا مما يعمر به البلاد وهو إصلاح للبلاد. قال الله تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. فهذه أيها الإخوة كلمات يسيرة عن الانتماء والمواطنة وحقوق العيش في هذه الأوطان وفي بلدنا خاصة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على أنفسنا وأن يجعلنا من أهل الإحسان والمعروف وأن يجعلنا مواطنين صالحين مصلحين. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سائل يسأل يا شيخ يقول: لدي قروض في البنك ولدي مال حال عليه الحول، فما هي الطريقة في إخراج الزكاة؟ لديه قسط في البنك ولديه مال آخر حال عليه الحول، فهل يحسب الأقساط منها أم لا؟ أولا أيها الإخوة، أنا لا أرغب بالأسئلة إطلاقا، ولكن عن نظام وزارة الشؤون الإسلامية أو الإخوة هنا أن يعطوا محاضرة أسئلة بالحضور، وذلك فيما يتعلق بالمحاضرة. ولكن المقصود بالأقساط ما هي؟ أقساط عليه أقساط عليك من يطلبون؟ لا، القصد عليك من محاسب، وإنما المبالغ التي عندك وحال عليه الحول تزكيها إذا حال عليه الحول. القصد هو للبنك أن يحافظ عليك ولا تملكه. من شروط الزكاة الملك، وبلوغ الحول إذا بلغ الحول وبلغ كذلك النصاب، يعني نرى عليه الحول وبلغ النصاب تكون تملك هذا المال. وإذا كنت تخصص البنك فإنه لا يكون موجود، فتزكي المال الموجود عندك. جزاك الله خير يا شيخ. السائل يسأل ويقول: هل يجوز للأب أن يضرب ابنه على الصلاة؟ وأتمنى يا شيخ أعطيهم هذا المجال. الشباب أكثر من الشباب ما شاء الله تبارك الله، الأغلبية شباب، فودي توجههم توجيه. أولا فيما يخص الصلاة أيها الإخوة الشباب والأبناء، ينبغي علينا أن نحافظ على الصلاة قبل أن يكون أحد، لأن الصلاة إذا اعتدت عليها في صغرها ستكون عليك سهلة بإذن الله. إنه كانت العرب تشرك قديما وينشأ ناشئ الجاهلين على ما كان عوده أبوه. فإنه إذا كان أبوك عودت على هذه العادة أو تعودت على هذه العادة، تسهل عليك هذه العادة وهذه العبادة التي في وقت من الأوقات ستكون عليك عبادة وضرب يجب عليك أن تأتي بها. أما بخصوص العامة الوالد مع الأب، فينبغي علينا أن يجعل الضرب والتأديب آخر الحلول، كما يقال آخر العلاج الكي. حتى إذا ضربته لا ينبغي أن تضربه ضربا مبرحا، أنه كل ضرب الوالد بالسنة يريد أن يكون ضربا غير مبرح ولا يؤثر في الجسد، إنما هو الضرب من باب التأديب. وإذا كان هذا الضرب لا يجلب نفعا ولا يكون سبب في تأديب الابن، بل بعض الأبناء والإخوة هناك نوعية
الأبناء والشباب الضرب يزيدهم عنادا ومعاندا، وربما يكون في قلبه شيء عليم، فينبغي أن تجتنب الأهل الضرب كله. والوارد في السنة أنك تأمره وتجره للصلاة، ثم إذا بلغ تفرق بين هؤلاء الأبناء بالمضاجع. ولا يغفل لك الموضوع المهم الذي هو الدعاء، يدعو للصلاح أو بالصلاح لأبنائه، لأن دعاء الوالدين أيها الإخوة مستجاب، دعاء الوالدين للأبناء مستجاب، فينبغي عليك أن تكثر من الدعاء مع الطرق التي تتخذها مع هذا الابن، وبإذن الله إذا أيقن المسلم بالإجابة يستجيب الله سبحانه وتعالى له بالدعاء ويصلح له ابنه، فلا يحتاج إلى هذا الضرب ولا إلى السؤال عن هذا الضرب. الله أعلم. جزاك الله خير يا شيخ. سائل يسأل ويقول: ما موقف المسلم من الفتن؟ هذا يحتاج إلى محاضرة، فأعتذر الحقيقة عن الإجابة إلا إن كان هناك توجيه. فالفتن أيها الإخوة تكثر في آخر الزمان، كلما بعد الزمان عن عهد النبوة تكثر الفتن وتختلط الأمور. ووصف النبي صلى الله عليه وسلم بأوصاف كثيرة، منها لا يدري المقتول بما قتل، ومنها أن الرجل يصبح مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمن ويصبح كافرا. كل هذا ينبع أيها الإخوة عن شدة الفتن. إنما أيها الإخوة المخرج منها الأول دعاء الله سبحانه وتعالى أن يجلبك هذه الفتن، دعاء الله سبحانه وتعالى والإلحاح على الله سبحانه وتعالى أن يجلبك هذه الفتن. وكذلك ينبغي على المسلم أن لا يوصل نفسه موجها في هذه الفتن، لا يكون هو الموجه، إنما التوجيه أيها الإخوة للعلماء، هم الذين نلتزمهم زمن الفتن. بإذن الله إذا الإنسان أخذ بدعاء الله سبحانه وتعالى والتزم ما يقوله العلماء الموثوقين تكون بإذن الله له النجاة من هذه الفتن. والله أعلم. السؤال الأخير يا شيخ، السائل يسأل ويقول: مع كثرة وسائل التواصل الاجتماعي ما نصيحتكم يا شيخ لأبنائك الذين أمامك، وجزاك الله خيرا؟ وسائل التواصل الاجتماعي أيها الإخوة هذه لا محيد عنها، تأثر بها الصغار قبل الكبار، وأحيانا نقول الكبار قبل الصغار. وغالب التأثر أيها الإخوة للأسف أنه سلبي، أثر على مستويات الطلاب في مدارسهم. وهناك أيها الإخوة تأثر ملحوظ فيما يخص حلقات القرآن. الذين يلتحقون بحلقات القرآن أحلف إلا ما شاء الله تجد أن والده كافأه بإحدى أجهزة التواصل الاجتماعي، لما انتهت الإجازة جلس على هذا الجهاز وقرأ الحلقة. فينبغي علينا أيها الأخوة أن يكون استخدام هذه الوسائل استخداما إيجابيا ننتفع منه، ولا يكون لهذه الوسائل التأثر علينا السلبي، لأن الإنسان إذا تعلق بهذه الأجهزة لا يبصر غيرها. راكب السيارة اشتغل بهذه الأجهزة، إذا ذهب إلى المساء اشتغل بهذه الأجهزة، إذا ذهب السيارة إلى الغرب اشتغل بهذه الأجهزة، ضاع عمره في هذه الأجهزة. تجده في وقت من الأوقات لا يعرف الحديث مع الناس، ولا يعرف جالس الرجال، ولا يميز حتى أيها الإخوة في بعض الأمور التي يجب على الله
أنه هذا الجهاز يجب عليه أن يراقب ابنه، لأن في حال صار هذا الابن أنت المسؤول عن هذا الابن، تحاسب عليه يوم القيامة، حتى إذا كلف هذا الابن يحاسب على نفسه. ولكن أنت مبدأ الضرر على هذا الابن بهذه الوسيلة التي أتيت بها له مكافأة، إما على حفظ القرآن أو إما تفوق في الدراسة. وهذه أيها الإخوة وسائل التقنية، الدراسة التي ظهرت مؤخرا أن من يصابون بالتوحد قبل سن الدراسة رجعوا إلى مرجعها بسبب هذه الأجهزة. أمراض زيادة الشحنات الكهربائية في أجساد الأطفال كلها بعد الدراسة رجعت بسبب هذه الأجهزة. للكبار أنه يخوى دراسة الأخرى أن الإنسان إذا استخدم جهاز الجوال المكالمة ليست مراسلات وهو يقود السيارة فإنه يفقد الشعور من حوله قريب من 70%. حتى تجد الرجل الذي اتصل بالجوال وأغلق الجوال بعد مكالمة طويلة يجد نفسه في مكان يفكر كيف تضع هذه المسألة. قال ذلك يفكر هل تسبب بأحد أو كان قريب من التسبب بأحد بحاله أو الضرر بأحد، ما يعني. وآخر كاميرات الطرق عندنا هنا في السعودية وفي أماكن أخرى كثير من الحوادث التي تحدث بسبب طرف ثالث كان يقلب بالجوال أو يراسل بهذا الجوال. فأثر أيها الإخوة بالغ عظيم على الصغير والكبير. يجب أن نتعاون وأن يكون استعمالنا لهذه الأجهزة استعمال مقنن واستعمال منظم، لا يكون سلبيا بل نستفيد منه إيجابيا. والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد. جزاك الله خير. في سؤال شجرة الآن جديدة نسألك. جزاك الله خير يا شيخ. السائل ويقول كثر في هذا الزمن التفاخر في الأنساب، فما نصيحة فضيلتكم؟ مر معنا في بداية الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم غضب وأنكر ووصف وصفا عظيما لحادثة وقعت معه. هذا الوصف وهذا الخطأ وهذا التصنيف الذي صنف المسلم بهذه الواقعة ورجعه إلى دعوة الجاهلية وكفر وضلال لنسبة شرعية ولفخر شرعي، اسم شرعي الذي هو ماذا؟ اسم الأنصار واسم المهاجرين. لماذا سمي الأنصاري أنصاري؟ لأنه نصر النبي صلى الله عليه وسلم وهم أهل المدينة. سمي المهاجري لأنه هاجر من مكة إلى المدينة لما كانت مكة بلاد كفر. ومع ذلك لما تلاحق المهاجر والأنصار قال الأنصاري يا للأنصار والمهاجر يا للمهاجرين، خطب النبي صلى الله عليه وسلم وقال أن دعوة الجاهلية حرم كفر ضلال وأنا بين أظهركم. وعلى ماذا؟ على اسم شرعي ليس اسم قبيلة ولا اسم مدينة. ينبغي والإخوة لنا أن نتنبه لهذا الأمر، وأن المباخرة في النسب
الوحيد قبل توحيد هذه البلاد. فالحاكم بيننا أيها الإخوة دين الله عز وجل وشرع الله عز وجل. من حكم غير هذا الدين ورضي غير هذا الدين فإنه يخشى عليه. ما تنفعك قضيتك ولا تنفعك العالم ولا ينفعك حتى البلد إذا وقفت أمام الله سبحانه وتعالى. ينبغي علينا أيها الإخوة ألا نحكم عواطفنا ونتبع أهواءنا وشهواتنا في هذه المسألة. ينبغي أن يكون الحاكم الوحيد بيننا هو دين الله عز وجل. نجتمع على دين الله عز وجل ونفترق على دين الله عز وجل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يؤلف بين قلوبنا وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد. في الختام أيها الأحبة، نشكر الله عز وجل أولا، ثم نشكر فضيلة الشيخ عامر بن بنوان العنزي الداعية بوزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، فقد أتى إلينا من مكان بعيد، فأسأل الله عز وجل أن يجعل كل خطوة خطاها في ميزان حسناته، وأسأله عز وجل أن يرفع قدره وأن يعلي شأنه، كما أسأله عز وجل أن يجعل أن يقال لنا في آخر هذا المجلس قوموا مغفورا لكم فقد بدلت سيئاتكم حسنات. أيها الأحبة، أشكر فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد منطقة عسير ممثلة في الإخوة في المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة، فشكر الله لهم وشكر الله لكم. تم الكلام وربنا محمود وله المكارم والعلا والجود، ثم الصلاة مع السلام لأحمد ما ناح قمري وأبرق عود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.